السلام عليكم، جام مليح، نتمنى غتيرين بخير وعلى خير ان شاء الله، وكنا فيديو في احسن الاحوال. جن تحية تمقرنتي ماري المتتبعين المتتبعاتنا قيمة كان خساران شوي. لكن هذه حرامينا كان غاما يشوب زعما يوجه الجديد رخو. لكن في غادي يوجه قطيفة كاع مقافطة انت سلم جدور أسمو يذمم خيف السن. لكن المجدور الناس ولا نصدق يقام فيها هاد العباية تقطع اوفر سايز غتعاود زيتينا هذه حرامين المناسبة العيد جينا الاستعمال اليومي. انت زينامو تاع اوفر سايز. هكا كنت نعاود موديلو يا على سمو شعرو سكيني ديال الوسط راغي في السن. مبدينا شنو هو الاستعمال اليومي؟ تا تقبوه وتقبو يفورا خرقب بدي في السن. شادي يسقا كنت وعاوذ وغاس تليجا خيف السن درقب بالشال ديال التليجا. هذا العباية هذا قندورة. الله هاكا كنت بالنسبة لهم تعجب السامبل. هاكا كنت ما نشوف قيد خيف السن. كا كنت ما نشوف كا كنت ماني تعبان لقيت الجديدة مشانا تغوغا سميت عبان خقينا عبا خور مو هذا ويقول أنا تصوت مش تقصد. كنت تيتيق الحاجة مش توارنت تيجي الموديل الجديد كامل الفراشة نعاودوها مخوار وقف غادي رمضان وزمان نصور مش خص ديري مشان يا عما سيوذان ما هو ذاك انت تنصوانيشان ولكن خو هكا كلشي واضح. وزيثة التغاس التوبضة والضا والتيميريوين وغاس المجدور واه راجل شو تاقو السنة نكمل خصنا إناد كيمونوث ديس أزرق ديس أخضر ذو شمران برشان المهم هذه حرامين الخمش لكن تنيغ يوين دطاس الموديلات الجديد كنت فينا غاسمو تختلف إلا دير كتاني غاس خيف السن ربعة غاس دونتير ربعة غاس تليجا مشتوارنت زانت ما شاء الله وركتان سن ترقى يعني دي نفع الخريف وذي تطاس الموديلات وذي تطاس الألوان وما رايت سنت طحنت الشيلان. والمهم قيمة كذا أتزان تعاود عشان نغني فينا لا فينا واحد سنت عاود هنا لعبة يا اوفر سايز قم مش دقيقة هيس ديكورا يا ومرة دي سنت بارشان خير غوستيس يسمو سكرونا ذو بارشان زيتي قصرنا التلبيش وما راه سنت بارشان. المهم هكا كنت نغدر المجديد بنا وقضيت يسطاس الالوان د الطيات. انتينا يا جا المنمر خيف السن المهم هذا حرامين قصوى كنت يد المحل كمر زرين كان الجديد او من ديوي رخو ليس الالوان هذا مود لي قطيفة خيف السن مو ثالثة واش هذا يساقا كنت الموفا ديس كاشيريه يحذقن ديس كورونا انتينا عاود هنا قد يست الالوان قد كنت عروسي فسوس الموف البيج عرف ما سنتيشتن. كنت عاودين تينا. المهم هذه حرامي نلقى خذ يتصل موديلات جديد من حاجة تصور دينينا سي السن تليجا هي صبر يمو قبان شنو هنا زعما نوا قالك انت في غدا نتاج الموديل العباية جديد او ركتان نسيت جديد، يعني مختلف ركتاتنا النغني العباية النغني وذا يسموه الزواق. كنت يدقد اصفر ذي حرامي لا كاميرا يدرس اللون واه. المهم ذا سكاشيري كرونا ازرق اسول هكا كنت يسويت نقول ماما خي غزليسه تينا الطياط وذاك تتصل الالوان. المهم هذه حرامين قاين فينا ذا سنت الطياط وذا سنت الالوان نغني. المهم قادني تيطاس الموديلات تفنت شن حاجة كنت تعجب دانيتا. المهم هذه حرامين شقد ساري غزاي كنت وفي غوين الجديد ناس ضروري تشاركات متتبعات عزن. المهم قيمتها كذا كعادل وين غتكلم كنت عاودين موديلويا غاسنسرف هذا وين يعني زين شو زين كنت تفاصيل نسخي السن اغلبية ديال يعني دي موديلويا دي موف ذو برشن اسود. المهم دي تناي مثل هالالوان وها كنت عاود يسر الزيتي. المهم عاود زيتي عاود في وقت نسعاود تختلف. المهم هذه حرامين كنتي تستنتج الجولة في سوسوها قبل الكيسانة كوبا عاود شنات. المهم شنا قاعد مرة الكيسان شدينا يزنو زين صغار في النص يعني السربيسي كمر ديني نتمنزان سيجن كنت ويكي 35 درهم و ويكي 50 و50 وين 110 دراهم. المول مظلنا كنسينا الغونجموث القطاني ذا مكسرات سباكيتي سباكيتي. المهم مرة ما يتعلق نزي دير حوايج كوزينة. سوبيرا ثقين تعدى غادي حرامين نسوي يتقسن سوبيرا ثقين تعدى نيتا ذيني وذن تعجبها تصنع شنو تعري غالو يحدني غتوجدني شن حاشتني. المهم قاين عداني تفينا كنت الموليك سي 4 لقى 160 درهم. تزعودي هنا دي الذهبي أقام بين عاود السوني بالنسبة لي يومي تعجبني حاجة من تفرقت حاجة اللي تبان أنا مش متفرق هنا لقيت 65 درهم. المهم كان حاجة تبان الثمن قنقارة كنت حاجة غادي تجيبو الثمن هذا حرامين وجميل غانيك في كنت هو يلقى 230 درهم السيرفيس مول الكيسان. ولكن كاين حاجة هماوية عاودينا. المهم كان كنزيني اللي تمزان واحد سن تمزا سجن. اما حاجة كنت لي الثمن اللي قاعد قصير تمزا السيرفيس يكمر وقع طحم. ولكن كيسمو غارة في تحمر كيسان وها لأننا عاود طحنا مول السيرفيس يكمر. عاود تمزا تسيشتن كي 25 درهم يشتن. ليس عظمين ليس مثل الأحجام صوم قرانة شحال كي قرانتين شوي 60 درهم 60 درهم يثاه باش تقد السيرفيس 45. المهم على حسب الحجم. ديري عدد الافراد نيوذن دروس كتصغر حوايجهم وخير الثمن قاعد شوية معليش كتستغل دروس. هنا كاين تقريبا 30 درهم 20 درهم 15 درهم يثينا حوايج البوفيه. هاك خمس استخدم حاجة قاعد الثمن اكيد قادر عندي الثمن. المهم كنت عاودينا من الالوان او قسم هذا نمبر حوايج الالوان. انا كيف خوينا ذهبية ذهبية الشمال هادي سنطوس نشكلات 800 صراحة سبحان الله. انا من بعد ندق هذا الحرامي ديش الجمالية الطبره انا ماذا يستقي الديكوري تيرا العين كتاكل قبل الفم خص ضروري تعذر هذه الطبره باش تقطع هو كلشي مثل الامكانيات النص. ولكن النظافة الترتيب هذا غصب على قناة الماديات. نبريباري حميد شهر 5 يوجد 5 تفرق 9 بردو غنوجد مرة مرة غنبقشو سبحان الله مزيكات السنة تاع الطبره نبقى ماشي شرط حيما تلقيت حاجة تيغرا. وريش نتقول على حسب الامكانيات النص، ولكن الترتيب والنظافة ضروري. على وجورات ما يمكن يتحول، ما يمكن غاسني يريد كلشي. يعني حمد تزدانيتا تفدانيتا الاغلبية الحوايج زعاودي فينا كانت المبخره هني تغنزاري الذي انستغرام كنت غاسن ويسوينا في حرام زيتينا هنا ضبط الشنتج الجمالية الصحة والطبرة ذي رمضان غدير عيدني من 15 درهم يشتن ضبي مارة كيف كيف مارة 15 مارة تمثل مارة تمثل تيش نترحين دورة بيس انت عاودتيني مقرانين شوية تاع كنت أقت 70 درهم قميت القثة كنت عاود الشموع نغني فينا ديس انت يعني نكهت كنت هنا كاين 35 درهم. حامل القرآن عاود غاصن دانيتا الأحجام ذي الأشكال. طيب عرّنا نعاود في حرمين كنت السواني عاود. المهم مشينا مرة دانيتا الحوايج إلكترونيك حوايج كوزينة بين عاودتينا ويقعد نشتري كش بعد. الجولة ديالنا في المحل راهي سالات. المهم راه بزاف كيطلبوا مني الفيديوهات والعربية، والنص الاخر كيقول لي بقيت تهضري بالريفيه، وانا كان غادي نحاول نرضي يعني جميع المتتبعين والمتتبعات ديالنا. المهم يا البنات اللي بغاوني ندير لهم فيديوهات بالعربية خليوها لي في التعاليق ان شاء الله، وغادي نحاول ندير لكم فيديوهات اخرين. والمهم يا البنات ساريتو معنا شوية عند ماي شوب، شفتوا الجديد في العبايات. صراحة ما شاء الله كاين بزاف ديال الموديلات، حيت بزاف ديال البنات طلبوا مني جولات في داك المحل، وديتكم معايا المحل المدينة ساريتو معنا تما وشفتوا الجديد اللي كاين في الاواني. صراحة ما شاء الله اي بلاصة كنشاركها معكم كتمشيو، كنشكركم على الثقة ديالكم. والمهم يا البنات اللي بغات فيديوهات بالعربية ادخل عندي القناة ديالي الثانية كنحط فيها فيديوهات بالعربية، وان شاء الله تلقاو داكشي اللي بغيتوه. المهم الجولة ديالي في السوق باقا مستمرة، كنكملوا شغلنا وكنديكم معايا بحال ديما كنتساراو معنا وكنشوفوا الجديد جميع. صراحة كاين بزاف ديال البنات كيطلبوا مني جولات متنوعة، غادي نحاول ندير لكم داكشي اللي كطلبوه، ولكن على حسب الاستطاعة ديالي. كاين بزاف ديال الاماكن انا ما كنمشيش تما، يعني يا اما كيكونوا بعاد عليا ولا كنكون مشغولة. المهم انا كندير معكم داكشي اللي قديت عليه وعلى حساب الاستطاعة ديالي. والمهم يا البنات اللي كيعجبوهم الفيديو ديالي ما تنساونيش من مشاركة الفيديو مع احبابكم باش تبقاو ديما تشجعونا ان شاء الله نجيبوا لكم الجديد. واللي باقا ما اشتركتش معنا كنتمنى تشتركوا معنا باش يوصلكم الجديد. وبالنسبة للبنات اللي التحقوا بينا جداد كنقول لكم مرحبا بكم وشكرا على التواجد ديالكم معنا. المهم دابا يا البنات راني في سوق ولاد ميمون الداخل سوق الثوب، لقيت هاد الثوب هذا عجبني وحبيت نشاركو معكم، فيه بزاف ديال الالوان. والمهم خليكم معايا دابا غادي نمشي نكمل عاوتاني شغالي. والمهم يا البنات بعد ما سالينا شغلنا في السوق دابا رانا غاديين للدار، دزنا على هاد المحل باش نتقداو داكشي اللي خاصنا. كنشكر بزاف البنات اللي مشاو من الطرف ديالي المحل ديال البيجامات وحتى عند ماي شوب. صراحة ما شاء الله ملي شفتوا الفيديو بزاف اللي مشاو، وصلني كلامكم طيب في حقنا وسلامكم. كنقول لكم شكرا بزاف على الثقة ديالكم، وبالخصوص المحل ديال القنادر كنقول لكم راه جابوا موديلات جداد وحتى الاثمنه مناسبة، واللي مشات من الطرف ديالنا ان شاء الله عندها ثمن خاص. والمهم راني كنكمل شغالي وكنتكم معايا بحال ديما. تحية كبيرة للجاليه اللي كيتبعونا، يعني المتتبعين والمتتبعات ديالنا كنشكركم بزاف. الصراحة ما شاء الله كاين بزاف ديال البنات كيعجبوهم الفيديو ديالنا، كيشاركوا الفيديو ديالنا مع احبابهم. كنشكركم بزاف وكنقول لكم ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن ديالكم. كنديروا اكثر من مجهود، اكثر من جهدنا باش نقدموا لكم محتوى زوين وحاجه يعني تستاهلوها، ويعني الحاجة اللي تقدر تنفعكم. والمهم في حرامين رخوش كتكمل الشغلانة ديال المحل وستداوي خشن الحوايج على حساب الخبنه بقيت ثم انا ويش الحوايج مون عند السوج در مقام. والمهم تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال ان شاء الله. الله يتقبل صيامنا وصيامكم ان شاء الله بالصحة والراحة. ثاني تزمان كنت راكنين تدي قبل ربي ان شاء الله. والمهم رداني تذكرتيني مع السلامة وديتو تنسلي لايك ومشاركة الفيديو.